حلوة نانسي؟ يا هاي اللي لابسه وردي. حلوة؟ ما احب البنات. ما بتحب البنات؟ ليه؟ احب الولد. يما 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 يما. السلام عليكم ورحمة الله. لماذا نحن هنا؟ وين ترى شغلات بسيطة. وقت لقاء هسه وقت تصوير. ليش مرتبنا غلط؟ اكو نوعية اسمها مرع واكو مرس، هاي مرع تمرع اللحم هيك مرع. التمن صدق ضيمن. وهذا التمن اسمه مرس، تمن هيك. انت تمرع تريد تمس. بكيفك. وشباب لا تنسون الاشتراك. هلو. طبعا اليوم زرعنا حبان ابو حميد، هنا ليش رتبنا غراضنا.